لماذا تغرد العصافير في الصباح الباكر بالتحديد؟ مفيد. طريقك نحو الفائدة. مع قضاء العديد منا المزيد من الوقت في المنزل واضطرارنا إلى ممارسة أعمالنا من مكاتبنا المنزلية، أصبحنا أكثر ارتباطا بكل ما يحيط بالمنزل، حتى زقزقة العصافير في الصباح الباكر. مهلا، هل جعلك ذلك تفكر في السبب الذي يجعل العصافير تنشط في تغريدها ويرتفع صياحها في فترة الصباح بالتحديد؟ لماذا تغرد العصافير والطيور في الصباح الباكر؟ تمثل الطيور المغردة ما يقرب من نصف أنواع الطيور في العالم، البالغ عددها 9600 نوع. بينما يختلف سلوك الغناء فيما بينها، فإن معظمها يحدث خلال موسم التكاثر بشكل عام، وغالبا في فترة الصباح الباكر، وبدرجة أقل في وقت متأخر بعد الظهر، حيث تقوم ذكور العصافير بالتغريد حتى لا تشعر الإناث بالوحدة، بينما تنشغل الإناث بإخصاب الصغار خلال فترة التكاثر. تشعر هذه الطيور بأنها أكثر استقراراً في أراضيها في الصباح، وهي تشير إلى وجودها للآخرين في المنطقة المحيطة. فترة الصباح الباكر تكون مظلمة للبحث عن الطعام، ومظلمة للغاية بحيث لا يمكن رصد الطيور من قبل الحيوانات المفترسة، مما يجعلها الوقت المثالي للتغريد. هناك أيضاً نظرية فكرية تقول أن الطيور تغني أكثر في الصباح لأن الصوت يكون مرتفعاً وحاداً نظراً لقلة الضوضاء العامة وكثافة الهواء في ذلك الوقت، وذلك كما قال موقع الجمعية الملكية لحماية الطيور. جوقة الفجر، ما هي؟ جوقة الفجر هو اسم يطلق على أصوات العصافير التي تسمعها في الصباح الباكر. يلاحظ أنه من مارس إلى يوليو تكون أصوات العصافير حاضرة بشكل خاص، حيث يكون موسم تكاثر الطيور المغردة خلال الجزء الأكثر دفئاً من العام. هذا بسبب وجود الكثير من الطعام الذي يمكن العثور عليه والكثير من ضوء النهار. في أي وقت تبدأ جوقة الفجر؟ خلال ذروة الصيف يمكن أن تبدأ من الساعة 4 صباحا، وعادة ما يبدأ أوائل الطيور المغردة في جوقة الفجر بالغناء حوالي ساعة من شروق الشمس، وتكون الجوقة نفسها أعلى صوتا بعد نحو 30 دقيقة على شروق الشمس. يعتبر طائر الشحرور من أكثر الطيور المغردة شهرة، وأول من يصدر صوته المرتفع كل صباح. ينضم إليه طائر أبو الحناء وعصفور النمنمة والطائر ذو الحجم الكبير السمنة. بعض الطيور تفضل التغريد بينما تحلق في الهواء مثل طائر القبرة، بينما تغرد البقية وهي واقفة على أغصان الأشجار. ستستمر الأغاني طيلة فترة النهار، لذا لن تضطر إلى الاستيقاظ مبكرا إذا كنت تريد الاستماع إلى زقزقة العصافير صباحا.